السلام عليكم يوم. سلام قولا من رب رحيم. شو هاد يا ابني؟ ولد يا أم، ولد بأول خلقته. وانت شو خصك فيه؟ ومن وين جبته؟ لقيته ملحوش عندي بعربية الزبالة. الله وكيلك ما خصني فيه. ولقيته بالزبالة؟ مين هذا الوحش اللي راميه هنيك وما لقوا إلا عربايتك أنت؟ شايفة يا مو شايفة؟ أنا كنت بالحارة عم نظفها وهالعالم عم تكب زبالتها بقلب عربيتي. مشيت بعد شوي سمعت لك صوت ولد عم يبكي. أنا شو ظنيت؟ إنه في حرمة وراي بإيدها ولد وعم يبكي. بعدين كل ماله طلع الصوت عم بيقوى وعم بيقوى هيك لعرفت إنه الصوت طالع من عربيتي أنا يابا. وقعدت صرخ ولميت العالم كلياتهم لعندي ولقيت لك الولد عم يبكي. طيب وأنت ليش جايبه معك؟ لهف له قلبي يابا، لهف له قلبي وبدي ربيه. الله يصلحك ويهديه، نحن مو ملاقيين لقمة الأكل ناكلها. هذا مين بده يرضعه ويحممه ويلبسه؟ أنا بسوي كل شيء، وأنا بسوي كل شيء، أنت لا تعملي شيء. بس ديري لي بالك عليه الصبحيات لما أنا بكون بالشغل. يا مو، طيب أنت ليش ما تتجوز وتجيب ولد من صلبك، مو أحسن؟ لك يا مو، مين بده يقبل فيني؟ لك أنا الله خلاني بشع بشع ومعتر وفوق زبال. لا وباخذ على رجلي. لك يا أمي فوق الموت عصة قبر. كم مرة جربت، كم مرة رحنا والناس دلعني وتسمعنا حكي بسم البدن. لك تقبر عيوني إن شاء الله، أنت أطيب وأحلى شاب بالدنيا كلها. لك يا أمي أنت عم تحكي هالحكي لأنك أمي، ولك أنا صار عمري 40 سنة، كبرت كثير على هاي القصص، كبرت كثير على الجواز. هالبنات كلهم غشمة، لك أنت ذهب من جوا ومن برا والله. لا أنا زبالة والناس كلهم بتقول عني هيك، أنا زبال. يوم ارجعلي يا الله، ارجعلي يا الله وخليه يبقى بيناتنا. نوري، بدي سميه نوري. بدك شي يا مو؟ والله ما بدي غير سلامتك. ونوري حبيب قلبي بده شي؟ بدك ليكي، لك عم يحكي عنه كأنه ابنه. لك طبعا ابني يا مو، مو الله بعت لي اياه معناتها ابني. بتعرف يا عبدو، أول ما جبته على البيت أنا ما حبيته، بس هلأ يقبر قلبي لما بيكون نايم ما بصدق إمتى يفيق لحتى يسليني. لك دخيل اسمه ربنا، كيف بعت له بنت خالتي زهرية مشان ترضعه مع ابنها. لك جاي وجاي رزقته معه. اللهم ارزقنا بحسنتنا وحسنته يا رب العالمين. آمين يا رب آمين. السلام عليكم. وعليكم السلام يا مو، الله معك. صبية البكو يا خيار، صبية البكو يا خيار، رياني رياني البندورة رياني، صبية البكو يا خيار، صبية البكو يا خيار، رياني رياني البندورة، رياني رياني البندورة رياني، صبية البكو يا خيار، صبية البكو يا خيار. عبدو، عبدو، لك لك يا عبدو، لك عبدو، لك ابني. اهلين اهلين ابو عثمان. شو بك صار لي زمان ما شفتك، شلونك انت وشلون الصغير؟ الحمد لله. قصدك نوري ما بيبوس ايدك؟ نوري؟ سميته نوري؟ عاشت الاسامي. ايه والله سميته نوري، يعني نور حياتي انا وامي. لك حبيب قلبي، حبيب قلبي، الله يحمي لك يا لك. اهلين اهلين بابو نوري. شو قلت ابو عثمان؟ صلاة محمد رجع عيد اخر كلمة قلتها. لك نوري، ابنك اسمه نوري، يعني انت ابو نوري واحلى ابو نوري بالحاره. ايه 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 انا ابو نوري. بقول لك انا ابو نوري. ايه ايه اسمعوا يا اهل الخان، من هلا ورايح انا ابو نوري، ماني عبده، انا ابو نوري الزبال، انا ابو نوري. شو صار لك؟ لك عبده، لك عبده، الله يثبت علينا العقل والدين. جند ولد. لا تواخذيني يا ام عبدو، معقولة يعني انتم كمان تلموا ولد من الزبالة؟ يعني إذا أمه ما لها مايقة نحن ما منربيه؟ إيه ما بكفي شغلة ابنك لمعتي، كمان بدكم تلزقوا سيرة الزبالة بعيلتكم انتم وهالولد اللي لقيتوه. ومين عم يجيب سيرتنا بقى؟ كل أهل الحارة عم يحكوا، عم يقولوا زبال ولم ولد من الزبالة. بعدين هذا نوري كل ما طلع يلعب بالحارة مسكين، الأولاد كلياتهم بيقولوا له روح ولا أنت طلعت من الزبالة. يبعت لي حمى عليه، والله عم ينحرق قلبي عليه والله. أنا أجيت حذرك يا أم عبدو، ما بيهون علي عشرتكم، أنتم جيراننا من عمر. الولد إذا ما لقيتوا له حل بده يكره حاله. ها هي أنا نبهتك. بتعرفي والله عم يقعد لحاله وعم يضل زعلان، حتى معنا ما عم يحكي. مسكين هالنوري. ونحن لازم نلاقي له حل مثل ما قلتي. لكان معلوم. الله يرحمك يا ستي ام عبدو، والله يا اشتقت لها خير الله. ايه الله يرحمها، لانه هي اللي ربتك وتعبت عليك اكثر مني كمان. لك يابي انت وياها كل دنيتي، من لما اهلي رموني انت وستي الكم فضل على راسي. لا تقول هالحكي قدام حدا يا ابني. يا ابني يا نوري، نحن تركنا الحارة على كتر ما اولاد الحارة بيقولوا لك ابن الزبال والتقى بالزبالة. مزبوط كلامهم. لك يا عيب شو ما عليهم، بس لك ما لقوا يحطوني الا قدام عرباية الزبالة. شوف على هالرمية، شوف. لك لو حطوني بشي طريق او شي جامع كان اهون علي من هالصيت اللي حيطلع علي لاخر العمر. لا تظلمهم يا ابني، يمكن رموك بعرباية الزبالة مشان انتبه لك بسرعة وشيلك منها، ويمكن ما بدهم يرموك بالشارع لحتى ما تنهشك الكلاب وما يلاقيك حدا. يا الله ما اطيب قلبك يا ابي، عم تبرر لهم كمان؟ ابي هدول وحوش؟ لا يا ابني لا، لا تحكي هالحكي قدام حدا. بعدين نحن تركنا الحارة من زمان وليكنا قاعدين شو صاير علينا، والكل بيعرف انك ابني وامك ماتت من زمان. لك الله يخلي لي اياك يا احلى اب بالعالم. بعدين ما بدك تخطب لي، ما بدك اجيب لك احفادي يعبوا ارض ديار وتبهدلهم على الطالعه والنازله. يا رب. ايه. بدي افهم يا ابو محجوب، ليش لحتى ترفضوا ابني؟ من شو بيشكي نوري؟ والله يا عبدو بيك، سألنا عنكم وعرفنا قصتكم كلياتها اللي مخبينها عن العالم. شو اللي عرفك ومين اللي قال لك؟ هذا حكي ما بيخصك بنوب. قوم عبدو، خذ ابنك وتسهل، يلا الله معكم لبرا. لا يا ابو محجوب، لا، عم تقلعنا؟ وانا اللي كنت مفكرك اخ، وانا اللي مفكرك صادق. طلع ابنك لقيط. لا ومو لقيط، ملاقيه بالزباله. قوم نوري. استنى، يعني اذا اللي ولدتني ما كان عندها قلب وزتتني هزتي انا بدفع ثمن خطأها؟ روح حاسبها إلها، ليه عم تحاسبني إلي؟ أنا شو ذنبي؟ وعيت على هالدنيا لقيت هالرجال الطيب هو وأمه عاملوني وكأني واحد منهم. كبروني على الطيبة والمحبة لحد ما أولاد الحارة بيوم من الأيام عايروني بنفس الشيء اللي حضرتك عم تحكي فيه، ابن الزبال. بحب أقول لك إنه الزبالة موجودة بعقولكم، أنا وأبي أنظف وأحسن من كثير ناس. وبحب أقول لك كمان إنه هذا الرجال له فضل علي لموت، ويمكن أعيش مثله بدون زواج، وراح ضل مثله هيك لحتى رد له الدين اللي برقبتي. قوم يا أبي. يا الله. وقف نوري. أصيل يا ابني، أصيل. تتهنى يا عبدو بهالولد البار. لا تواخذني يا ابني، أنا قسيت عليك. نوري، أنا بتشرف فيك. أنت فعلا شاب جدع وأصيل وابن حلال مصفى. تعال لعندي. أهلين نوري. الله.